ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا بالله ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. ما شاء الله،
بارك الله في عمرك وصوتك ما شاء الله. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما سبحان الذي أسري بعبده ليلا سبحان الذي أسري بعبده ليلا أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله
لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه الله ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك ما شاء الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر
صدق الله